صباح الخير، نوريكم كيفاش نعدي نهاري في الغربة. فما برشا بنات يتغربوا على لقمة العيش، فما بنات اخرين يتغربوا باش يحققوا طموحاتهم المهنية. كل واحد وظروفه. حاصيلو اني نبدا صباحي بالقرآن، نبدا نحضر في روحي وقصد ربي للخدمة، نحط اذكار الصباح. حاولوا باش تدخلوهم في روتين الحياة نتاعكم. نوريكم lunettes جديدة، mais le problème انه اني مانيش قاعدة نشوف فيها بالباهي. هذه المرة الثانية كل ما نمشي لل ophtalmo يعطونيش نظرة صحيح. قررت نلبس les lentilles بنظري القديم لين يسهل ربي نشوف روحي شنو مش نعمل. ندمت لي ما عملتش لازر في تونس. lentilles اللي شريتهم presque كيما couleur عيني. شقوالكم فيهم؟ Dites-moi en commentaire، j'ai besoin de savoir. هكا هاو توا مش نحضر روحي ونقصد ربي للخدمة، نعمل primer، protection solaire و gloss. وقبل ما نقصد ربي نحضر ال petit déj نتاعي، اما وليت ناكل في حاجة صحية بحكم كي جيت للسعودية سمنت مش normal. حتى من الفطور حضرت سلطه، 3 مغارف pâtes وزوز كعبات دقلة. و bien sûr لازمني نغسل معوني ما نخليوش، مش كيما في تونس نبدا معاملة على ماما وعلى اختي، لان اي حاجة نستعملها نغسلها sur place. Presque شطر نهاري تعدى في الخدمه. كملت روحت نعبي في الماء في الكاسرونه باش نخليه يسخن. حضرت روحي باش نخرج، اما قبل ما نخرج لازم نطيب عشاء صغاري. هاي نوريكم شنو باش نطيب لهم اليوم. مزروبه ما عادش وقت، اما لازمني نطيب العشاء. القطاطس قبل كل شيء نحط لهم زبدة في المقارونه ونجيب لهم les pots هذوما، مرة نحط تن، مرة نحط سردين، ونفوح لهم بشوية كروكات من الفوق. العشاء c'est bon حضر، والحليب ناخذه لهم خالي من اللاكتوز. اكثر من 12 قطوس في الحومه يبداو يبرحوا في بعضهم، سبحان الله. اما ما نجمش نحط لهم الماكل الكل مع بعضهم على خاطر يبداو يتعاركوا، كل واحد نحط له وحده. هنيت على اقتصاد. توا بدلت وخرجت، هذا كان ال look final بتاعي. مشيت لل event تبع نتفليكس، اطلاق فيلم جديد اسمه الترامان، والفيلم هذا مازال ما هبطش، يهبط le 15 juin. Juste مش نتفرجوا عليه في السينما، واليوم اول عرض ليه. عاملين mini-jeu presque تحكي على الفيلم، كيف تضرب les pots هذوكم بالكرة تنس يعطيوك بونبون وكرة تنس فيها اسمك personnalisé. Thank you. صراحة الفيلم روعة، اول ما ينزل لازمكم تمشيو تتفرجوا عليه، راح يعجبكم برشا. لما كملت الفيلم مشيت باش نقضي قضيات بحكم اني غدوه ما نخدمش، نهار الجمعة راحتي، نحب نطيب في الدار. توا اخذت اوبر ومروحه، وهذا كان نهاري. ان شاء الله يكون عجبكم ال vlog. Bye.